بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الله الله الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبح اسم ربك الأعلى. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلق فسوى ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي قدر فهدى الذي أخرج المرعى إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. الله الله. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. الله الله بارك الله يا شيخ. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
شاء الله. زين الله صوتك، زين الله صوتك، بارك الله فيك. آمين آمين. أحسنت وأجملت. إن هذا لفي الصحف الأولى. ما شاء الله. صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. يا رب يا رب. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الله الله. بأن ربك أوحى لها. الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض زادك الله في عمرك، أطال الله عمرك. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. الله الله الله. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.